اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حائرا إلا دللته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا من أموات المسلمين إلا رحمته، ولا أسيرا إلا فككته، برحمتك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم